السلام عليكم خوتي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. صلوا على محمد صحة قبل ان نبداو، صلى الله عليه وسلم وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم عندنا 207 1.4 normal. ما كنتش راح ندير عليها فيديو شحال هاي محلولة، وما كنتش راح نعمل فيديو خلاص parce que ما كانش encouragement هكا تاع les vidéos، nombre de vues طايح، الناس كل ولات في تيك توك ومن هنا. المهم لا علينا. لا اله الا الله محمد رسول الله. الناس اللي تحب تتعلم هي تخش تتفرج، واللي ما تحبش ربي يسهل، واللي يحب يعلم بالطوموبيل وش باها ويعلم بالخلل les pannes، انا نشاركوا فيهم معاكم غير بعد تكون عندكم معلومة وما تطيحوش في نفس الغلطة برك ما تخسروش انتم. انا اي mécanicien قاعد يخدم على روحه normal، بصح انا ماذا بينا ما تخسروش، même mécanicien ما يبقاوش يعاودوا في الخدمة تاع الناس. المهم de toute façon هادي اللي قلت لكم 207 1.4 جابها لي مولاها، عنده vibration في ال démarrage تاع الطوموبيل تاع l'embrayage. عنده واحد 3 4 mois كما يقولوا هو maximum من يبدل ال mécanisme تاعها. هو قال لي ما ركبتش حاجة مليحة تاع mécanisme، قال لي طحت في الطريق en panne وركبته كاك عند mécanicien برا عوالي، قال لي ركبته. mais الحكاية مش في ال mécanisme. واليوم حبيت نعطيكم ما تعرفوا من الحر من مش حر في البيجو هذيا، surtout في الجماعة اللي عندهم 207 و C3 و 206، هي كلها موتور واحد و mécanisme واحد. قلت لكم كلها mécanisme واحد. عندنا لهنا راكم تشوفوا deux mécanismes. هذا اللي كان راكب فيها، شوفوا واش حاطين فيه، made in France، Valeo made in France. ال Valeo هو d'origine يجي made by Valeo، هاي by Valeo. la deuxième des choses، شوفوا لهنا كيف يجي هذا مبلاطي، شوفوا لهنا كيف يجي هذا bombé. وفي ال Valeo كنا متفاهمين، مش في الليك ولا في الواحد او في ال Valeo، هي الكرتونه تاعو Valeo بعد لا بيجو لا حتى شيء. هذا لهنا يجي bombé. اسمحوا لي دقيقة عندي appel. قلنا la différence بيناتهم هذه. ثاني حاجة هذا ال Valeo نلقاوها مكتوبة لهنا في les ressorts، ونلقاوها مكتوبة aussi في الحديد تاعو لهنا ما كانش مش مكتوبة، مش حتى كتيبة مرشومه لهنا parce que مش مكتوبة. هذه مرشومه، هذه كيما يطابيو numéro châssis مطابيه. bon هذا تاعو في ال plate في ال disque هاي Valeo، وهذا كيف كيف. شوفوا la différence بيناتهم، شوفوا هنا هذا كيفاه زيو في l'intérieur في النص، وهذا كيفاه زيو فهمتوني، وهذا la gomme تاعو كيفاه، وهذا la gomme تاعو كيفاه. هاي قدامكم هذا الوحدة تجي عريضة وهذا تجي صغير الوحدة تاعو. هذا يفيبري بزاف، هذا مولاه علاه راح يعاود ينحيه. وتاني دوك نقول لكم en plus وعلاه يفيبري بزاف، راكم تشوفوا فيه. هذه باه ما تكلحوش وباه تعرفوا الحر من المدرح. قلت لكم باه نعرفوا الحر من المدرح. في les ressorts راكم تشوفوا فيه في la tôle هنا، هذا عنده ال vide وهذا ما عندوش، هذا الحر فهمتوني. مكتوبة في la gomme تاعو. هذا يدرك كي راكب ومشى ما تنجموش نلقاوها مكتوبة، حتى وكانت مكتوبة ما نلقاوهاش مكتوبة فيه. bon حتى كي تخزر مع البلاطو من هنا هذا différent على الاخر. ها الحر شغل عريض شوية على هدايا المدرب. la butée هادي كبير على تاعو هو d'origine، هاي هذا d'origine. هادي شوية زايدة شوية في العرض كبيرة عليها، حتى كي نحطها فوق هي كبيرة عليها. اخزر معاها هادي زايدة على الاخرى. هو علاه قعد له يفيبريلو. يخرج يفيبري له، يبروتي له بزاف، نكرهو. راكب على الشياح اول حاجه، و la fourchette ما بدلوهاش، la fourchette راهي تموت لهنا خاوتي. هذا اللي يبدل ال mécanisme تاع البيجو كل يبدل معاه la fourchette، sinon يخرج له يفيبري. La fourchette هي لازم تتبدل مع ال mécanisme يا خاوتي، تحب ولا تكره، sinon يخرج يفيبري. La fourchette انا جبناها بعد في السازيك، في الياف قلت في السازيك. Voilà. هاي فصا يعني قلت لكم لازم تبدل، دوك نحلها parce que ما نجمش نحلها بيد واحده. وثالث حاجه عندنا لهنا كيف كيف قلت لكم راكبه على الشياح. شوف هاي ال guide butée مش مقريسي، شحال وتجرح لهنا، normalement يتبدل، بصح هو d'après ما جربت l'embrayage كي دخلت الطوموبيل مليح، كي تقريسه بركا يرجع مليح normal. و la boule تاع la fourchette كيف كيف ما فيها نيت graisse ما كانش، راكم تشوفوا فيها كيما راهي، ما زلت ما ركبت ما درت والو. هذا هو، حبيت نعطيكم الواحد ما يغلطش فيهم برك. اليوم قسمت معاكم المعلومه هذه. هذا هو، abonnez في la chaîne باش يوصلكم كل جديد وتستفادوا الكل، وبارطاجيو الفيديو، خلي الناس الكل اللي عندها البيجو تستفاد، و même اللي ما عندوش البيجو يستفاد. قادر نهار اخر يولي واحد شاري بيجو، فهمتوني؟ هذا هو، نقول لكم السلام عليكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديوهات اخرين وكاش معلومات اخرى باذن الله. وما تنساوش باه تنكورجيونا وتشجعونا ان شاء الله بنزلوا نقدموا لقدام. والسلام عليكم. كملت خوتي 207 خلاص، نجربوها درك est-ce que فيها vibration ولا لا، نوضو ونشوفو ال démarrage تاعها كاين vibration ولا ما كانش. Bon هاي première، نشوفو درك. هاي ما كاش vibration خلاص، هاي ما كاش vibration. هاي حابة démarrer و frein à main طالعة، كنسيبوها تمشي directe، ما كاش vibration برك خلاص. هاي سوبر خلاص، ربي يبارك. هذه هي اللي قلت لكم لازم تتبدل معاها la fourchette، ما فيهاش قالوا خلاص. هذه لازم تتبدل معاها la fourchette باه يخرج l'embrayage. ربي يبارك سوبر.